ورحمة الله تعالى وبركاته. يوم جديد وفيديو جديد إن شاء الله. مرحبا بكم عندي قناتي سالي في بريطانيا. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يلقاكم بخير وعلى خير وصحة جيدة إن شاء الله. اليوم جيت باش نقدم معكم هذه البيتزا اللي كتجي رائعة. بيتزا رائعة. يلا ونوجدوا البيتزا ديالنا ان شاء الله. يلا هم معايا المقادير وطريقة التحضير. يلا يا بنات، يلا نبداو دابا في المقادير مع طريقة التحضير في نفس الوقت. غادي نبداو. عندنا كاس الا ربع ديال الحليب دافئ، يعني سخون شويه، مهم يميل الى السخونيه، دافئ. و كاس الا بهذا، يعني الكوب هذا اللي كيعبروا به الا ربع. دابا غادي نضيفو ملعقه كبيره ديال الخميره الحلويات، سمحوا لي، الخميره الخبز ولا الخميره الفوريه عامره وافيه، ملعقه كبيره. غادي نحركو ندير عليها السكر ديالنا. عندنا 2 ملاعق كبيره حتى 2 ملاعق كبيره ديال السكر. حركو مزيان وغادي نغطيو على هذا الخليط اللي درنا. غادي نغطيوه 5 ديال الدقائق ونرجع معكم. خليوها غير تنسجم الخميره مع داك الحليب، غير 5 دقائق ونرجعوا نكملوا العجينه البيتزا ديالنا. غادي نبدا معكم البيتزا ومن بعد ندير معكم لاصوص ديال البيتزا حتى هي. دابا 5 دقائق ونرجع معكم. صافي، من بعد ما الخليط ديالنا الخميره نسجم مع بعضياته 5 دقائق، دابا غادي نضيفو ربع كاس ولا كوب ديال الزيت النباتيه. يعني انا كنقيس بهادو، عندي هذا وهذا الربع ديالو، يعني ربع صغير، ربع كاس. وصافي جبت الدقيق ديالي اللي حتى هو فيه 2 كيسان من هادو ونص، 2 كوبس، 2 الكوبس ونص. عبرت بهادوك. غادي نضيف عليه ملعقه صغيره ديال بيكنج باودر، وغادي نضيف عليه عاود ملعقه صغيره ديال الملحه. صافي، دابا غادي نضيفو الطحين ديالنا على الخليط. شويه بشويه. نضيفو اللي تبقى. كان خصني نغربو له من قبل، ولكن دابا كنغربو. صافي، كنعجنوا العجين ديالنا مزيان، ندخلو بعضو، ندخلو الطحين والخميره ديالنا والزيت وكلشي مع بعضياتو. صافي، من بعد ما عجنا العجين ديالنا، دابا غادي ندهنوه بشويه الزيت وغادي نخليوه يخمر
من ساعة حتى ساعتين ان شاء الله، وغادي نرجع معكم نغطيوه ونخليو العجين ديالنا يخمر. ودابا غادي نمشيو باش نوجدو لاصوص. ودابا جيت معكم باش نوجدو لاصوص ديالنا اللي عندي هنايا. درت غادي ندير الزيت، زيت الزيتون، غادي نشعل على النار. من بعد ما سخون الزيت ديالنا غادي نضيفو البصل ديالنا اللي طحنتو في هاد الطحانه هادي اللي عندي دليت، كيخرج بحال هكذا صغير مقطع صغير مقطع صغير. غادي نحركو. من بعد غادي نضيف الثومه ديالي، جوج فصوص الثومه غادي نحطهم على البصل. وغادي نشحرو البصله ديالنا، ثم على حسب شحال بغيتو. انا درت هنا بصله كبيره، غادي نخليوها تشحر على خاطرها صافي. من بعد ما تشحرت البصله ديالنا غادي ندير معاها هنا لاصوص الطوماطو اللي واجده، كتجي واجده. نتوما بغيتو ديروا طوماطيش شي 5 ولا 6 ديال الطماطم، حكوها وزيدوا الصلصه ديال الطماطم. انا غادي نكتفي بهيدا، ما غاديش نزيد الصلصه. والبهارات عندنا الملحه على حسب الذوق، الاوريغانو غادي ندير واحد قول ملعقه صغيره ديال الاوريغانو، كيجي زوين في البيتزا. وغادي نديرو ربع ملعقه غادي ندير انا ديال الفلفل الاسود، والملح انا قلت لكم على حسب الذوق. وغادي نزيد شويه ديال البابريكا، يعني نص ملعقه ديال البابريكا. وغادي نخليو لاصوص ديالنا النار مهيله، غادي نقصوا النار ونخليوها طيب على خاطرها ونرجع معكم. صافي ها لاصوص ديالنا واجده دابا. صافي غادي نطفيو عليها ونستناو العجين ديال البيتزا تيوجد. بقاو معايا. حنا رجعنا ملي خمرت العجينه ديالنا ديال البيتزا. غادي ندير واحد شويه ديال الطحين على صوص العامل. صافي خاينه. دابا غادي نقطع على جوج، غادي ندير بها، غادي ندير منها جوج ديال البيتزات. صافي من بعد ما قطعتها غادي نخليها غير واحد 10 دقائق 5 دقائق، وغادي نبداو في البيتزا ديالنا. رجعت معكم دابا من بعد ما بقات 10 دقائق العجينه ديالنا ترتاح. دابا غادي نبداو في الخدمه ان شاء الله. غادي ندير معكم وحده
نتوما على حسب، بغيتوها غليظه بغيتوها، انا ما غاديش نديرها غليظه. صافي دابا غادي نجيب الصينيه ديال البيتزا اللي غادي ندخل الفران. غادي ندير البيتزا ديالي فيها. صافي دابا وصلنا للمرحله، انا درتها في الصينيه، دابا وصلنا للمرحله اللي غادي نعمروا البيتزا ديالنا. نديرو لاصوص طوماط اللي وجدت معكم. صافي من بعد ما درنا لاصوص طوماطيش اللي كتجي رائعه، المذاق ديالها رائع، دابا غادي نديرو شويه الجبن حيت باقي نديرو الجبن. قلت لكم حيت شويه باقي، غادي نزيد موتزاريلا من فوق. انا غادي ندير ليها التونه ولا التون، نتوما مبغيتوش ديروها ما ديروهاش. انا كتعجبني البيتزا، حتى الوليدات كيعجبوهم بيتزا بالتونه. غادي ندير الفلفل، نتوما التزيين كيبقى الاختيار ديالكم على حسب، نتوما زينوها كيف بغيتو. غادي ندير الذره او سويت كورن. انا قلت لكم نتوما زينوها كيف بغيتو. دابا غادي ندير الزيتون هذا اخضر، نتوما بغيتو ديروا الزيتون اسود ديروه. هذا عندي معمر بالفلفله حمراء من داخل. وصافي دابا غادي نزيد لها موتزاريلا من الفوق وغادي ندخلها للفران. صافي دابا غادي نزيد لها موتزاريلا وغادي نحشيو البيتزا ديالنا في الفران حتى طيب. بغيتوها بيتزا نتوما كتعرفوا، بغيتو حمروها بغيتو يعني طيب على حسب نتوما شنو بغيتو. صافي صافي دابا غادي نحشيوها في الفران، وبقاو معايا باش نشوفوا النتيجه النهائيه ديال البيتزا ديالنا. ودابا يا بنات ها هما البيتزا ديالنا وجدوا كيجيو رائعين. واللوليه الثانيه اللي وجدت معكم والطوبين ولا ديك التعميره اللي كتعمروا البيتزا على حساب نتوما اش بغيتو وباش حبيتو تعمروها، كيبقى الاختيار ديالكم. ودابا صافي وصلنا للاخير ديال الفيديو، وكنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم وتجربوا هاد البيتزا وتردوا عليا الخبر. ودابا كنقول لكم الى اللقاء في الفيديو القادم ان شاء الله. استودعكم الله.